هلا والله يا حلوين، اليوم راح اخذكم ب vlog كلش لطيف وحلو بداخل الجيم. بالبداية افلح من صلى على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بخيل الما يصلي على النبي، بخيل الما يصلي على النبي. هاي داخل القاعة مالتنا كلش لطيفة وحلوة وكون كلش هادئة. هنا راح طبعا هنا أنا راح أبلش أسوي تمارين الجري، ومن هنا راح أبلش تمارين القدم. أهم شي بداية كل تمرين تسوون تمارين القدم حتى ما يتشنج القدم عندكم. هنا أنا هم شوفتكم القاعة وهم أشوفكم شلون دا أسوي الرياضة وكذا وحركات بركات. طبعا أني كلش أحب تكون القاعة هادئة وما بيها ناس هواية حتى أتمرن براحتي. هنا أنا جيت أخذت الدمبلاس، دا أشوفكم ايش قد أخذ وزن، حركات بركات وكذا. فشلت up هذا تناسبني. هنا أنا دا أتمرن اليد، هنا أنا كلش تأذيني ايدي لانه ثقيلة الدمبلاس كانت. وهنا أنا سويت تمارين القدم، رجعت سويتها، رجعنا الدمبلاس. هسه راح نسوي تمارين القدم مال الأقدام الأمامية. وهنا أنا هم شوفتكم المطارة مالتي وحركات بركات. guys، كتبوا لي بالتعليقات شو تحبون اصور لكم فيديو الجاي. تحبون اسوي لكم محتوى طبخ، يوميات، فلوقات من اطلع، شو تحبون ببالكم اني اصورها. هنا انا جيت اخذ دمبلاس ثاني، هنا أنا شلت وزن اكثر ورحت على مود اسوي التمرين مالتي بيها. guys، اللي ما مشتركة بالقناة، فضلا وليس امرا ممكن تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس حتى يوصلكم كل فيديو اني انشرها. وهنا راح اسوي هاي التمرين مال طحن البطن، واخر شي رجعت على جهاز الجري على مود انهي التمارين مالتي بهاي الجهاز. وهسه جيت على غرفة التبديل مال الملابس على مود اشيل اغراضي وارجع للبيت. هنا بعد ما كملت التمارين مالتي وتوكلنا على الله، اجى ابو الخط مالتي وبس. والله راح اروح، bye bye.